شنو اسولف ويا خطيبتي اول يوم خطوبه؟ شنو اسولف وياها؟ لا بس يعني انا وجهه نظري قايلها على المنبر، ما عندي شيء خاص اقوله. انا اعتقد اهم شيء يكون بين الانسان وشريكه حياته ان يتعرف على اولوياتها بالحياة، وهي تتعرف على اولوياتها بالحياة. انا عندي هذا موضوع كلش مهم. يعني يقعد وياها يقول لها: اني اولوياتي مثلا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، أنا هاي أولوياتكم تحافظين عليها، وهي هم لها حق هم تقول لك ما يخالف، على العين وعلى الراس، أولوياتك محترمة، بس أنا هم عندي أولويات. أريدك تحترمني مثلا، ما تهيني ولا مثلا أريد مثلا كذا، أريد كذا. هي عندها أولويات، بالنتيجة تتعامل وياي باحترام ومن حقها. فرتبوا الأولويات بيناتكم، بعضكم خلي يطلع على أولويات بعض وترتبوها بيناتكم حتى تقربون المساحة فيما بينكم. نعم، أنا هذا أعتقد ضروري. زين، والمستحى يروح ان شاء الله؟ مستحى، خجل، ما اقدر اعترف اشياء هواي. هو المستحى كل زين. كون يبقى المستحى. بس شنو، لا بأس بالمصارحة. ضرورية، أنا أعتقد ضرورية، المصارحة ضرورية بين الزوج وزوجته. أنت شنو اهتمامات. شنو اهتماماتك؟ أنا هذا اهتماماتي. فرضا مثال، أجيب مثال. أني أريد البيت نظيف. أنا هاي عندي فد أولوية مهمة، بيت يكون نظيف. اريد امر ثاني، الطبخ، ما اعرف شنو، ذاك كذا، تعطيها اولوياتك. انا كنت اخبز. ما ابي شيء، اعطيها اولوياتك، هي هم خل تعطيك اولويات. تقول لك عاملني باحترام، وتقول لك مثلا من اروح لاهلي بشكل معقول ومقبول، ومسالة يعني هم يصير بعض الاحيان اكثر من اللازم بحيث تعوف بيتها. يوميا تروح. هنا تصير شويه، يعني الامور تصير يعني بشكل معقول مقبول مرتب.